بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع الصفرة الكرام البررة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن بلحون العرب أصواتها، أو كما قال الإمام الشاطبي: هنيئا منيئا والداك عليهما ملابس أنوال من التاج والهدى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدد به سؤلا إليه موصلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. أيها الإخوة الكرام الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكركم جميعا الذين حضروا في هذه الحفلة المباركة التي زينت بمناسبة العرس. أيها الإخوة الكرام الكريم، ونشكركم خاصة صاحب الدعوة وصاحب السجادة الشيخ العالم الجليل محمد سعد حسين رضوي حفظه الله تعالى. أيها الإخوة الكرام الكريم، الآن فنلتمس لتلاوة القرآن الكريم الضيف المميز الشيخ القاري الذي جاء من مصر، الذي جاء من أرض الكنانة، الشيخ القاري أحمد صلاح عبد الله الأزهري، أن يأتي يطهر قلوبنا وينور صدورنا بنور القرآن الكريم الذي يتلو علينا من آية بينات والذكر الحكيم. فليتفضل مشكورا وعند الله مأمورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما
بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما ما شاء الله. سبحان الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما سبحان الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد
ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد لا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا